السلام عليكم الاخوان. هذا الفيديو الاخوان خاص بالفلاحه اللي عندهم الارض مازال ما مجهزاش. عادة ما كنقول لكمش بارطاجيو الفيديو ولا ديروا j'aime ولا، ولكن في هذا الفيديو غنقول لكم الاخوان بارطاجيو الفيديو باش يوصل للناس ديال البوادي والناس اللي ما مستفداش من هذا الدعم ديال الفلاحة. الاخوان اللي عنده الارض مازال ما مجهزاش هكا، اللي عنده الارض مازال ما مجهزاش، راه الفلاحة كدير لك هادشي كامل فابور، ما كتعطي انت والو. راه داكشي علاش بغيت الاخوان انا كنت بارطاجيو الفيديو باش يوصل للناس بزاف. كدير لك الفلاحة الباسان، البيت، القادوس، ال tuyau، ال compteur، يعني حتى كتطلق الماء كتسقى الشجرة. وحتى في الشجرة الاخوان اللي بغى يدفع ال dossier ديال الدعم ديال الشجر راه كيردو حتى في الشجر، يعني كتغرس الشجر في الفيرما ديالك وكيردوا لك الفلوس. داكشي راه كان شحال هادي، ولكن للاسف ان كاينين الناس اللي ما واصلهمش وكاينين الناس اللي ما عارفينش. السلام عليكم.